السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وصحتكم لاباس. نبدا معكم نص نهار، demi-journée. كما راكم عارفين، دوك ما تحلاش الخرجه الا في هذا ال moment. اللي ما يخرج دروك، شبي نقول لكم، راكم مضيعين. متاع الخرجه تاع الصيف وكاع. بصح انا هذا وين عاد تحليلي الخرجه، ونبدا كل خطره نستغل l'occasion، كل ما نشري نروح زعما نقضي صوالحي ولا دائما نختمها بصلامان، نتقهوى في صلامان ومن بعد نطلع. كيما نهار اليوم انا كنت هوت centre-ville، شريت الصوالح اللي كانوا خاصيني ومن بعد هوت نتقهوى. كان حال شباب، البرود ما تامنوش عقلكم، تريحوا. من بعد دهمت فوقت، شريت هذاك gel nettoyant وهكا ماكياج، وشريت هذه la veste، كانوا دايرين برومو، شريتها 5000، هما prix اللي مافيشينو 9000. وشريت هذه القطو ما يرقد من عند animalerie تاع سلامان، اللي يعرفوه يبيع bon prix. وشريت له même هذيك ماكلتو، شامبوان تاعو، شوية دوك croquettes وكاع. ومن بعد كنت ديت تاني، انا دائما نتفكر القطوطه تاع برا، même اللي نتلاقاهم برا ونعطيهم شوية شويه. وهذا تاع ال quartier تاعنا عطيتو تاني شويه. دائما نقسم انا القرع هكا ونعطيهم الماء فيهم ونعطيهم تاني الماكلة اللي يكون حاضر. نتفكروا القطوطه تاع الشوارع تاعنا. ومن بعد رحت ندير براونيز تاع وصفه تاع الشيف غانو، ولا غالب نحرقولي. دايرها بيا four كنت شريتو جديد، four électrique، هذوك الصغار كشغل يصهدوا الصوالح بالخف، لا غالب. بصح هكا ووكلتو لهم، parce que قلعت لهم كاع داك الحريق، قشرتو وزوقتهم ووكلتو لهم بالسيف عليهم، sinon ما نزيدش نطيب لهم مرة اخرى. يا درا خرجوا شابين، تقولوا كاع ما نحرقوش. بصح غادي نعاود الوصفة الجاية ان شاء الله ونبارطاجيها معاكم. بسلامه.